اليوم غادي نشارك معكم شنيك مالحين بواحد الحشو اللي كيجي لذيذ لذيذ لواحد الدرجة اللي كبيرة، والمكونات ديال الحشو بساط، وحتى الطريقة باش غنصايبوا هاد الشنيك بسيطة وسهلة. بالنسبة للعجين غادي نحتاج جوج بنيات ديال الدقيق الابيض، وغادي نضيف عليهم معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، وغادي نخلطها بشوية ديال الماء اللي يكون دافي. غادي نخلط هاد العجينة هاد الخميره حتى كتذوب، ومن بعد غادي نضيف كيس ديال الخميره ديال الحلوى وشوية ديال الملحة، وغادي نجمع هاد العجينة باللبن. اللي ما عندوش اللبن يضيف ياغورت طبيعي، واللي ما عندوش ياغورت يخلطها غير بالحليب، يعني اللي كاين خدموا به كيعطيو نفس النتيجة. انا عندي اللبن خدمت باللبن. وغادي نجمع العجينة بلا ما ندلكها، يعني نخليها شوية قاصحة. صافي هنا كما كتلاحظوا راه العجينة باقا ما مدلوكه. غادي نضيف ليها معلقه ديال الزبدة بحرارة ديال المطبخ، عاد غادي نبدا كندلك فيها مزيان حتى كندخل ديك الزبدة في العجين. هذا هو شكل العجين. من بعد ما دخلت فيها الزبدة غادي نخليها كترتاح وتخمر، ومن بعد ما خمرات غادي ندوز باش نشكلها. غادي نستعان بشوية ديال المايزينا اي دقيق الذرة، وغادي نجمع هاد العجينة نفرغ منها الهواء كما موضح في الفيديو، ونستعان بمايزينا باش ما تبقاش كتلصق. ومباشرة غادي نبدا كنحل فيها بالدلاك حتى غادي نحصل على مستطيل اللي يكون السمك ديالو رقيق بهذا الشكل هذا. غادي ندهن بالجبن، اي جبن عندكم ممكن تستعملوه، واللي ما عندوش الجبن ياخذ ياغورت طبيعي ويخلط معاه الفرماج مثلث ويطحنو مزيان ويستعملو في بلاصة الجبن، حتى هو كيجي مزيان. صافي غادي ندهن العجينة كاملة بالجبن، ومن بعد غادي ناخذ البطاطا اللي سلقتها بالقشره ديالها وغادي نقيها، وناخذ الحكاكه ونحك هاد البطاطا في الجهة الغليظة حتى غادي نعمر هاد العجينة كاملة بالبطاطا. وناخذ la dinde fumée ونحكو على العجينة كاملة بنفس الطريقة اللي حكيت بها البطاطا، ونبدا كنجمع في العجينة كما موضح في الفيديو. واللي زوينة في هاد المملحه هادي يعني كنحضروها دفعه واحدة، يعني سهلة في التحضير ديالها وما فيهاش لا تعقيدات لا والو. ومن بعد ما جمعت العجينة غادي ناخذ الخيط ونبدا كنقطع هاد العجينة دوائر اللي متساوية بهذا الشكل هذا، وغادي نحطهم في اللاطه اللي كتدخل الفران وندهنهم بالبيض ونخليهم يطيبوا على نار اللي كتكون متوسطه، شعله عليهم من الفوق ومن التحت. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشنيك، تيجيو رائعين. كتحضروا دفعه واحدة، ما فيهم لا تماره لا والو، وتيجيو بنان بنان لواحد الدرجة اللي كبيرة. وصلنا النهاية ديال الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.